بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنكمل عرض نصوص محرفة مهمة ومؤثرة. وزي ما بقول في أول كل فيديو، شوف أنهي مخطوطات هي اللي فيها الشكل المحرف للنص، وهل هذا التحريف انتشر لغاية ما بقى موجود في كل المخطوطات أو في الغالبية العظمى من المخطوطات. ونرجع نسأل سؤال: إزاي نقدر نثق في الكتاب المقدس، وإزاي نقدر نثق في المخطوطات وحصل فيهم كل هذا التحريف؟ في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. نبدأ بنص موجود في إنجيل يوحنا 4:1. النص في الفان دايك بيقول: فلما علم الرب أن الفريسيين سمعوا أن يسوع يصير ويعمد كذا كذا. هنا نبص في الترجمات التانية هنلاقي الإنجيل الشريف: وسمع الفريسيون أن عيسى، مش الرب. وبعدين في عندك كتاب الحياة: ولما عرف الرب. وبعدين في عندك اليسوعية: ولما علم يسوع. وبعدين العربية المشتركة: وعرف الرب يسوع. وبعدين في الآخر الترجمة البوليسية: وإذ نما إلى الرب. هنا المفروض لما نشوف في الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن هتلاقي ان يسوع إيه؟ يعني المفروض يسوع متكررة مرتين، وده أمر أنا بستعجبه. يعني يبقى المفروض لما علم يسوع أن الفريسيين سمعوا أن يسوع كذا كذا. فهنا في عندك يسوع الأولى دي مشكلة صعبة. مشكلة صعبة ليه؟ علشان يسوع تتكرر مرتين. بس هو كان الناسخ كان هيحرف يسوع للرب ولا يحرف الرب ليسوع؟ لا، هيحرف يسوع للرب علشان يديله برستيج زيادة. يعني فوق ده كله في عندك إشكالية إن البردية 66 مع السينائية بتقول حاجة، وبعدين البردية 66 اتصلحت، فبقت البردية 66 المتصلحة مع البردية 75 مع السكندرية مع الفاتيكانية مع الأفريمية بتقول حاجة تانية، كوريوس. طبعا الفرق ما بين إيسوس وكوريوس في المخطوطات حرف واحد بس، لأن الكلمتين بيتكتبوا مختصرين. فإيسوس إيوتا وسيجما، كوريوس هيبقى كابا وسيجما. فلو عايز أغير إيسوس لكوريوس ممكن أضيف بس كده على الآي، أضيف يبقى كي وسيجما وخط. يعني فسهل جدا ان انا احرف إيسوس لكوريوس عادي. وحرفه ليه؟ علشان اولا نشاز ان كلمة يسوع علم يسوع ان يسوع كذا، لا، الرب علم ان هما بيقولوا يسوع. وخلي بالك في النهاية بيقولوا ان هذا الشكل المحرف موجود في مصحح البردية 66 اقدم بردية، وموجود في البردية 75 من أقدم البرديات، وموجود في السكندرية وموجود في الفاتيكانية، وانتشر لغاية ما بقى موجود في الغالبية العظمى من المخطوطات اليونانية والماجوريتي تكست النص البيزنطي، وهو اللي موجود في أقدم قبطي وده الشكل المحرف، وموجود في الأقدم السورياني وده الشكل المحرف، وهكذا. ندخل على نص آخر في متى 5:44. النص بيقول في الفان دايك، نص مشهور جدا: وأما أنا فأقول لكم أحبوا أعداءكم، باركوا لاعنيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم ويطردونكم. ففي عندك أحبوا أعداءكم، باركوا لاعنيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، صلوا لأجل الذين يسيئون إليكم ويطردونكم. بنلاقي إن عبارة باركوا لاعنيكم أحسنوا إلى مبغضيكم إضافة، وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم ويطردونكم. هو أنا مش واخد بالي في اليوناني المفروض يطردونكم يضطهدونكم، يعني يا إما عبارة وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم هي الإضافة، فيبقى النص مفروض وصلوا لأجل الذين يطردونكم، أو الإضافة هي يطردونكم فيبقى وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم. المهم إن هي صفة واحدة، صلوا لأجل حاجة واحدة مش حاجتين. بنلاقي ان ترجمة الانجيل الشريف النص فيها اقصر، اليسوعية النص اقصر، العربية المشتركة النص اقصر، البوليسية النص اقصر.
في عندك بقى نص شبهه في لوقا والترتيب مختلف، فخدوا الزيادة اللي في لوقا وحطوها في متى. فهنا أحبوا أعدائكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، وبعدين باركوا لعينيكم وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم. فهنا يسيئون إليكم تقريبا خدوها وأضافوها هنا، وكلمة باركوا لعينيكم من هنا خدوها ضافوها هنا، أحسنوا إلى مبغضيكم موجودة هنا راحوا حطوها هنا، وهكذا. فبقت النصين شبه بعض نوعا ما، نوع من الهارمونيزيشن. مرة تانية بقول فكرة ان انت تحرف الكلام اللي على لسان المسيح امر المفروض انه ما يكونش عادي. في الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن بنلاقي مدعكة صغيرة كده، لان في عندك اضافة هنا وفي الاخر، ففي عندك النص هنا، في عندك اضافة في الجزء ده واضافة في الجزء ده، في اخر في نص النص وفي اخر النص. المهم في الاخر ان هذا الشكل اللي علشان يعمل هارمونيزيشن مع لوقا 6:27 ده اللي موجود في مخطوطة بيزا وفي واشنطن، وهذا التحريف انتشر في مخطوطات كتير لغاية ما دخل نص الأغلبية والليكتشونرز كتابات القراءات الكنسية ومخطوطات لاتيني وسورياني هيراكليني وهكذا. طب الشكل القصير ده هو اللي موجود في السينائية وفي الفاتيكانية، وموجود في الأقدم السورياني الكوريتوني والسينائي، وموجود في الأقدم القبطي الصعيدي وهكذا. في عندك بقى أكتر من شكل للنص لغاية ما وصلنا للشكل اللي هو أقرب للوقا 6:27-28. كل ده في الجزء الأولاني، وبعدين برضو الجزء الثاني شبهه. في عندك يسيئون إليكم ويطردونكم من غير الإضافة اللي هي بتبقى هارمونيزيشن مع لوقا 6:28، من غير الإضافة ده موجود في السينائي والفاتيكاني والأقدم الصعيدي. يعني خلي بالك شكل النص في المخطوطات في النص وفي الآخر مختلف في مخطوطات كتير. المهم في النهاية ان انت في عندك شكل هو اللي انتشر في الغالبية العظمى من مخطوطات النص البيزنطي وكذا وكذا. في النهاية برجع وأكد على ان ده لعب في كلام يسوع أولا، ثانيا هارمونيزيشن لان المسيح قال في أناجيل كلام مختلف عن الأناجيل التانية، فاحنا عاوزين نزيل هذا الخلاف. ننتقل إلى نص آخر في متى 11:23 في الفان دايك بيقول وأنت يا كفر ناحوم المرتفعة إلى السماء ستهبطين إلى الهاوية. بنلاقي في الترجمات التانية كلها تقريبا مش إقرار وأنت يا كفر ناحوم، هل ترتفعين إلى السماء؟ لا، بل إلى الهاوية تهبطين. وأنت يا كفر ناحوم هل ارتفعت حتى السماء؟ ده سؤال استنكاري، يعني إنك إلى قعر الهاوية ستهبطين. يا كفر ناحوم أتراك ترفعين إلى السماء؟ سيهبط بك إلى مثوى الأموات. ففي عندك لعب كده في جزئين من النص، وعندك مدعكة صغيرة كده في الجزئين دول. وأنا المهم بالنسبة لي إن ده لعب في كلام المسيح، وخلي بالك إن هذا اللعب بغض النظر عن التفاصيل علشان الموضوع صعب شوية في اليوناني، الخلاصة إن بمنتهى البساطة ممكن يتم تحويل سؤال استنكاري إلى إقرار. وعايزك تتخيل هل ممكن يكون ده حدث في أمور زي مثلا أنا قلت إن ابن الله، هو ده إقرار ولا سؤال استنكاري؟ يعني لا، ده أنا قلت إني ابن الله ده إقرار، لا ده ممكن سؤال استنكاري، هو أنا قلت إن أنا ابن الله. خلي بالك النصارى بيقولوا بس النص في الأماكن دي ما اتحرفتش، أو زي ما قلت قبل كده عادي جدا إن أنت تلاقي نص الشكل المحرف هو اللي انتشر ولم يعد هناك أي شاهد ولو شاهد واحد يحتوي على الشكل الصحيح للنص. فوارد جدا إذا كان النوع ده من التحريف بيحصل، فوارد جدا إنه ممكن يكون حصل في نصوص أهم من كده. طبعا هنا النص احنا كنا بنتكلم عليه في متى 11:23، الفكرة هارمونيزيشن في لوقا 10:15 بيقول بسؤال، يعني بشكل سؤال، وأنت يا كفر ناحوم أو ترتفعين حتى السماء، ده في لوقا 10:15. فتم التحريف علشان يبقى هارمونيزيشن شبه لوقا 10:15. ننتقل إلى نص آخر في متى 17:21
النص في الفان دايك بالكامل: وأما هذا الجنس فلا يخرج إلا بالصلاة والصوم. النص ده متى 17:21 محذوف، اومت، غير موجود في الأقدم والأصح. طب ليه تم إضافتها هنا هارمونايزيشن؟ علشان في الموقف المقابل في إنجيل مرقس 9:29 بنلاقي إن المسيح قال كده: هذا الجنس لا يمكن أن يخرج بشيء إلا بالصلاة والصوم. فبنلاقي في الجريك نيو تestament في متى 17:21 ادي 20 وراه على طول 22، وبعدين في هامش هنا النص متى 21 هنا ده غير موجود في الأقدم والأصح. طب هذه الإضافة ليه؟ علشان شبه مرقس 9:29. هذه الإضافة متأخرة في السينائية، موجودة في الأفرايمية وموجودة في الفاتيكانية وفي واشنطن، والمفروض ان الجريك نيو تestament بتحكم على ان هذه الإضافة رغم انها موجودة في الفاتيكانية واشنطن وفي الأغلبية موجودة في الأفرايمية كمان، ده إضافة لاحقة. طبعا الإضافة النص 21 علشان يبقى شبه مرقس 9:29 موجود في تصحيح متأخر للسينائية وموجود في الأفرايمية وموجود في بيزا واشنطن. لعلي أخطأت هنا، المفروض النص محذوف من السينائية ومن الفاتيكانية، وغير موجود في بعض اللاتيني والسورياني الكوريتوني والسورياني السينائي والسورياني الفلسطيني والقبط الصعيدي وهكذا. فيبقى الشكل المحرف تم إضافته تقريبا في القرن الخامس، بنلاقيه في الأفرايمية وبيزا واشنطن وفي مخطوطات تانية، لاقى قبول حتى أصبح في النص البيزنطي نص الأغلبية. يبقى الشكل المحرف موجود في الغالبية العظمى من المخطوطات اليونانية، موجود في أغلب المخطوطات اللاتيني محرف، موجود في الفولجاتا محرف، موجود في الأرميني ومخطوطات قبطي والسلافوني وآباء كثر، أوريجانوس ومش عارف مين وباسيليوس وخريسوستوم وهيلاري وأمبروسيوس وجيروم وأغسطين. كل الآباء دول يعرفوا الشكل المحرف. فيبقى بالتالي واضح ان التحريف تم مبكرا علشان يوصل في هذا التنوع الجغرافي الكبير ويقتبس الكثير من الآباء حتى آباء القرن الثالث زي أوريجانوس. ننتقل إلى نص آخر في متى 20:22 و23. النص في الفان دايك فيه إضافة اللي هو: أتستطيعان أن تشرب الكأس التي سوف أشربها أنا وأن تصطبغ بالصبغة التي أصطبغ بها أنا. الصبغة دي: أما كأسي فتشربانه وبالصبغة التي أصطبغ بها تصطبغان. الجزء بتاع الصبغة دي إضافة لاحقة. طب ليه إضافة لاحقة؟ علشان النص في مرقس فيها عبارة الصبغة: وأن تصطبغ بالصبغة التي أصطبغ بها أنا. فعلشان كلام المسيح ما يبقاش مختلف ما بين متى ومرقس، ناخد الزيادة اللي عند مرقس نحطه عند متى. لو بصينا هنا هنلاقي الشكل القصير هو اللي موجود في المخطوطة السينائية وفي مخطوطة بيزا ومخطوطات لاتيني كتير، وفي الفولجاتا والسورياني الكوريتوني والسورياني السينائي والقبطي الصعيدي والدايتسرون وعند آباء. وبعدين الكلام بقى عن البابتزم اللي هو الصبغة كذا، ده علشان يبقى فيه هارمونايزيشن مع مرقس 10:38. ده موجود في المخطوطة الأفرايمية وواشنطن وفي مخطوطات تانية انتشرت ولقت القبول لغاية ما بقت موجودة في الغالبية العظمى من المخطوطات اليونانية النص البيزنطي وهكذا. ننتقل إلى نص آخر موجود في متى 23:14: ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون. طبعا في كذا نص بيبتدي بهذه البداية. في متى 23:14: ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون لأنكم تأكلون بيوت الأرامل ولعلة تطيلون صلواتكم لذلك تأخذون دينونة أعظم. العبارة دي لأنكم تأكلون كذا كذا، العبارة دي فيها شبه في مرقس 10:40 لكن ما فيهاش ويل لكم، وفي لوقا 20:27 برضو ما فيهاش ويل لكم. ففي ناسخ قال لك والله العبارة دي من عيوب الكتبة، واحنا بنلاقي في متى انه بيقول ويل لكم ايها الكتبة والفريسيون. فايه رأيك لما ناخد العبارة دي نضيفها في وسط الويلات؟ فرح ضيفها. في بعض العلماء بيقولوا لا، ده سقط سهو بسبب خطأ بصري، لان النصوص ورا بعض بتبتدي بيه ويل لكم أيها الكتبة والفريسيون المراؤون، اللي هي العبارة دي كلها. فادي العبارة دي كلها وبعدين العبارة دي كلها وبعدين العبارة دي
ففي عندك قال لك ايه ممكن يكون نسخ ده في كده، يعني المفروض ان لو في نص هيتمسح ما يكونش هو النص 14 يكون هو النص 13. الخلاصة ان انت بتلاقي هنا النص 13 ما فيش 14 15. في الهامش بيقول لك في عندك نص كامل. النص ده المفروض محذوف غير موجود فين؟ في السينائية وفي الفاتيكانية وفي بيزا وفي مخطوطات تانية لاتيني كتير وفي الفولجاتا والسورياني السينائي وفي القبط الصعيدي وكذا. الإضافة بقى النص الطويل ده ليه؟ علشان يبقى شبه مرقس 12:40 ولوقا 20:47 وده أول ظهور له عندك مخطوطة واشنطن. لكن الإضافة لاقت قبول لغاية ما ظهرت في مخطوطات كثيرة انتشرت لغاية ما وصلت لنص الأغلبية النص البيزنطي وهكذا. ننتقل إلى نصين ليهم علاقة ببعض وتحرفوا نفس التحريف. في متى 26:28 بيقول لأن هذا هو دمي الذي للعهد الجديد الذي يسفك من أجل كثيرين لمغفرة الخطايا. دمي الذي للعهد الجديد، الذي للعهد الجديد. العهد الجديد دي الجديد تحديدا هنلاقي كلمة الجديد دي مش موجودة، الإنجيل الشريف بيحذفه لأن هذا هو دمي الذي به يعمل الله عهده معكم. ده عهد جديد ولا قديم؟ مفيش. برضو في الكتاب الحياة فيها للعهد الجديد. اليسوعية دم العهد يراق من أجل جماعة الناس. وبعدين العربية المشتركة دم العهد الذي يسفك. والترجمة البوليسية دم العهد ما بين قوسين مربعين الجديد. ففي عندك هنا دياثيكيز وفي الهامش من غير الجديد وده شبه مرقس 14:24 ده اللي موجود في البردية 73 وفي السينائية وفي الفاتيكانية وفي مخطوطات تانية. تم إضافة العهد الجديد علشان يبقى شبه لوقا 22:20 وكورنثوس الأولى 11:25. ده موجود في السكندرية وفي الأفرامية وبيزا وواشنطن ولاقى قبول لغاية ما انتشر في البيزنطي نص الأغلبية وموجود في لاتيني كتير وفي الفولجاتا وفي الأقدم السورياني وفي الأقدم الصعيدي والبحيري. وده معناه ان هذه يعني إضافة مبكرة جدا جدا جدا. هنا طبعا بيديها تقدير بي علشان في عندك شواهد قديمة جدا فيها هذه الإضافة، فيبقى هذه الإضافة أصلية ولا مش أصلية؟ في الغالب مش أصلية بما ان البردية والسينائي والفاتيكاني اتفقوا مع بعض. هنا عندك النصوص المقابلة في مرقس 14:24 قال لهم هذا هو دمي الذي للعهد الجديد. احنا كنا بنتكلم عن متى هذا هو دمي الذي للعهد الجديد. طب مرقس هذا هو دمي الذي للعهد الجديد. ولوقا هذه الكأس هي العهد الجديد بدمي. وكورنثوس بولس بيقول ان المسيح قال هذه الكأس هي العهد الجديد بدمي. طب هو المسيح قال العهد الجديد ولا ما قالش الجديد؟ الظريف ان في مرقس 14:24 برضو عبارة الجديد فيها تحريف. فبتلاقي في الترجمات التانية الإنجيل الشريف عهد بس، الكتاب الحياة بيضيف الجديد، اليسوعية العهد بس، العربية المشتركة العهد بس، برضو البوليسية بتضيف الجديد. مش عارف بتحطه ما بين قوسين مربعين ولا لا. نفس الكلام تشوف دياثيكيز ده اللي موجود في السينائية وفي الفاتيكانية وفي الأفرامية. وبعدين توتيس بأداة تعريف ده اللي موجود في بيزا، يعني من غير الجديد ده اللي موجود في أقدم وصح ومنتشر. طب الإضافة دي الجديد موجودة في مخطوطات يوناني وبعض لاتيني وفي الفولجاتا والأقدم السورياني والأقدم القبطي بعض مخطوطات قبطية الصعيدية والأرمينية والأثيوبية. طب بأداة تعريف العهد الجديد موجود في السكندرية وبعدين هو ده الشكل بقى اللي انتشر في المخطوطات ولقى قبولا لغاية ما بقى موجود في النص البيزنطي نص الأغلبية وهكذا. برجع تاني وبقول ان هذه الإضافة على لسان المسيح فكرة ان في حاجة اسمها العهد الجديد والمسيح نفسه هو اللي بيقول العهد الجديد. انا شايف ان دي حاجة مهمة. في اناجيل بتقول المسيح قال العهد الجديد، اناجيل تانية ما بتقولش ان المسيح قال العهد الجديد. وواضح ان ده تحريف هارمونايزيشن علشان يبقى المسيح في كل مكان قال العهد الجديد.
أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو الفيديو عجبك اعمل لايك وشارك الفيديو مع أصحابك. انتظروا فيديوهات أخرى قادمة بإذن الله نتكلم فيها عن المزيد من النصوص الهامة المحرفة المهمة المؤثرة. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.